السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الاخوان والاخوات، كنتمنى تكونوا في الفيديو غنتكلموا فيه على الغلاء المعيشي. وملي كنتكلموا على الغلاء المعيشي، هذا هو السبب يعني الوحيد اللي كيخليني كنغبر على يوتيوب بزاف، لان يوتيوب الاخوان ماشي خدمة ديالي اصلية. اليوتيوب واحد المنصة، واحد الباب عندي ملي كتوقع شي مشاكل في البلاد، شي حاجة كنعيشها كنوض كنتكلم عليها. هذه هي يعني يوتيوب، هذه هي المنصة او الباب اللي مفتوح في وجه الاخوان. الحاجة اللي كتخليني نغبر، راه انسان مواطن مغربي كينوض كيخدم على راسو، الا مشيتي شي ريحتي راه ما يمكنش شي واحد غادي يجيب لك باش تاكل او لا تخصك شي حاجة. هذا هو المواطن المغربي، هذا العبد اللي قدامكم الاخوان. في هذا الفيديو غنتكلموا فيه على الغلاء المعيشي. الغلاء المعيشي الاخوان اللي كنشوفوه في الحكومة ضرب الطم او لا البرلمانيين او لا المعارضة ضاربين الطم الاخوان، وحتى الى هضروا بين قوسين راه ما كيهضروش هذيك الهضرة اللي خاص تتقال ديما كما كنا كنشوفوا المعارضة شحال هذه الاخوان. الان المعارضة الاخوان كتشوف فيها كتبان كتجر لمصلحة الحكومة، والحكومة كتجر لمصلحة المعارضة. هادشي بيناتهم بقينا فاهمين حنا والو. يعني اللي بغاو يبينوا لنا الاخوان وهي ما كاين لاش حنا كمواطن مغربي توصل وقت التصويت وتجي تقول لي صوت عليا، ما كاين لاش نصوت عليك، انت ما خدمتيش ليا. انا ما بقيتش فاهم ملي وليت كتلقى بطاطا ديال المواطن المغربي البسيط الفقير الطبقة الهشه، وليتي كتلقى 140 160 ريال، وليتي كتلقى مطيشه ما بين 12 درهم 15 درهم، وليتي تلقى الدجاج وليتي تلقى ما بين 20 درهم 21 حتى 22 درهم، وليتي تلقى الحويجات اللي كيتقداها المواطن المغربي يعني من القوت اليومي ديالو غلا من الطاقة ديال الخدمة ديالو. السيد خدام 70 درهم النهار، والا دخل غير الحانوت خاصو واحد 200 درهم. كي درتو ليها؟ الا بغيتو تغليو المعيشة غليو ال salaire، ماشي ثاني بدا تقول حق راه زدنا في واحد الطبقة وزدنا في هذه. لا، هذاك الانسان اللي خدام نهار بنهارو طالب معاشو كما كنسموه حنا المغاربة، الناس اللي كيخرج مع الصباح كيخدم، واش غتجيب هذاك القوت النهار ولا لا؟ واش هادو ما كاينش عندهم، هادو ما كاينش زعما شي واحد غيهضر عليهم، مع العلم انهم واحد 80% ولا 90% من الطبقة اللي هما اللي مغاربة. يعني انتم تهضروا لنا على الانسان اللي خدام في الجماعات، خدام في يعني في البوسطات اللي خدامين ديال الدولة ولا كذا، غنزيدهم هادوك راه اصلا مزيود ليهم هادو. حنا واحد الطبقة اللي كتخدم نهار بنهار، شكون اللي دافعك، شكون اللي يهضر عليك، وشكون اللي يعطيك حقك. بالله عليكم وصل ال message للناس المسؤولين في هذه الدولة هذه، لاننا يعني ما بقاش عندنا الثقة في هاد الناس اللي كيخدمونا. هاد الناس اللي كيخدمونا، انا كمواطن مغربي ما بقاتش عندي الثقة في التصويت لمره اخرى. باش نكونوا واضحين، عندي الثقة في الله سبحانه وتعالى وفي جلاله الملك محمد السادس نصر الله، اللي هو ديما محارب هاد الناس هادو او التماسيح اللي سماهم عبد الله بن كيران، اللي هما دايرين حاله دابا الاخوان. هنا نكونوا وصلنا لهاد الفيديو، كنتمنى بان الرسالة تكون واضحة ان شاء الله.